ما يتزوجوا، لسه قاعدين في بيتكم، لسه قاعدين في البيت. لا، ديل جو زيارة لهم، جاء زيارة بس. طبعا زوجهم، خليه يمشي يطلع من البيت. طيب، أنا ارمي ترى. يا زارو، انت ويارك ما قدرت تخليه ولا جنو؟ بس انا ده كامل قدرت تخليه ولا جنو؟ عشان انت تكون راجل مفتري كده، انا ننزلك تحت. لا، مو مفتري، انا مفتري كيف؟ هسه عليك الله كده فاكر نفسك انت راجل سما يعني، واو كده يعني. ايوه والله، شفت يعني مفتكر نفسي حلو. لا. مرة. لا لا، قول له انت شايف شنو؟ انت كيف شايفه كيف؟ بالنسبة لي انت راجل شين. ها؟ بالنسبة لي انت شين، انت راجل شين. والله. لا لا، انت. كيف يا ساره؟ لا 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 لا، شين. اولا، اول حاجة انت وشك مربع اثنين مخرج. انت راجل قصير وراسك كبير. لا، انا لا لا، طويل طويل. وتاني عندك فرجة. مترين مترين، انا طويل مترين. تقولي لي دقيقة وأنا قاعدة 3 ساعات. وتاني رقبتك ذات قصيرة. اه، دي بلج، ايوه. راجل بكون رقبته قصيرة ما بيعجبك. أي راجل بكون رقبته قصيرة بيجي في البيت. ايوه. وين اللغة؟ انت امك على البيت، امك على لي سارة، لما تعيني لك راجل بس بكون رقبة ما عنده، ده بيجيب لك الفقر، قال ده بيجيب فقر في البيت. يا اخوي دي انت عارف ساره. لا. يا دي انت امك ذاك خطيرين، انت دلنا خطيرين، خوفتني. تمام، كويس. المهم لبعدين صحتك. طبعا انا داير اسالكم سؤال، انتوا ليه الرجال التشادين ليه ما عندكم ركبتكم كسار كده ليه؟ لا، اني شفت يعني هنا يعني عايز اكثر من رقبة تكون كيف يعني اكثر من كده. انت الرغب لما خلوك كده بس ها كده. ويلا ويلا ويلا، صاحبي ده. برضه ذاته ما عنده رقبة. كيف يعني؟ من يعني يودوه وين؟ داري يسوي حق الجمل ولا شنو؟ الراجل لما بكون رقبة عنده رقبة طويلة بكون سمح. اه، والمرة بكون رقبته طويل بكون كيف يعني؟ هسه اي مرة ذاته بكون عندها رقبة بكون مرة سمحة. مش؟ لكن بس الراجل بكون رقبة ده بيجيب فقر في البيت. اه، وطبعا نعمله كيف يعني؟ نعمل كيف؟ لا، بس الا تربط لك حبل كده، تربطه في رقبتك تجر عشان تكون طويلة. ذاك ما صعب علي. ذاك ما صعب لكن. ذاك انت اسمع ساره، دار تقتلني ولا شنو؟ دار تقتلني ولا شنو؟ نربط فوق قابل وكده نجر، دار تقتلني ولا شنو؟ انت ذاتك باين عليك انت راجل سمين كمان. اي زمين زمين، انا زمين الحمد لله. طيب، ما امشي اعمل لك رياضة شوية كده، سبور كده. يومي يومي قالوا دوك رياضة اسمك يومي. يكون انت اول واحد اكل. امك صدقتي في الكلام اللي قلت صحيح. لا لا، انا جو ما بقدر اتحمل نهائي. لا لا، كويس لو تاكل كويس صحتك. تسلم تسلم. الراجل ذاته لما بكون بياكل كويس لكن ما يسمن، بس ياكل لكن ما يسمن. لا. على لا لا، انا بنحب الراجل بياكل كتير لكن ما يسمن. امك. يعني. بس يعني انتوا كلكم على الاثنين دول كلكم عزابة يعني. ايوه، عزاب والشرفاء. يا حليكم. مفلسين ما عندكم قروش. ايوه فلسطين قروش ما عندنا، ده بس شغل وقفنا ما نتزوج. كلكم عطاء قاعدين في البيت. عطارة قاعدين في البيت، نسوي كيف يا اختي؟ طيب ما اطلع يشتغلوا رجال قدر حالكم ده. قاعد نطلع نشتغل كده، لكن ما في طريقه، قروش ما قاعد نجمعوا، نعمل كيف؟ طيب ما امشي الامارات، امشي السعودية. عندي اخوي في السعوديه قال لي ما تجي السعوديه، هنا ما كويس. امشي الامارات. الإمارات. قطر. الامارات في صاحبي قال لي ما كويس. حرام ضربت يعني. آه. اليوم متابعينك ما عملت لهم كبشرات ولا شنو؟ انت الاسم ده بتاعك. اسمه ده هي حقي انا. اسمع، انت بتحب الماركة نايك يعني؟ ايوه بالضبط، انت عرفتي. هسه الجزم بتاعتي كلها نايك. والله. اي والله جزم كلها نايك. كده ما كويس، لكن الصفحه لما تكون لايك ما كويس وكده، ولا ما كويس؟ هاي ما بحب الامارات، هاي دولة الامارات كلهم. هسي انا داير امشي فرنسا، ما في طريقه. انت هسه عارف قاعد لي في ال لا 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 الحيط كله بالطوب الاحمر ده، وقال لي تحت الشجره دي ولابس لك هناي، بتقدر كيف تجي اوروبا يا اخوي؟ الرجال اللي بيجي اوروبا دي ما زيك، انت كسلان وبتاكل كتير، بتفطر في الطريق. الله يديك. هذا ما كلامي. صابي الرقيق ده، شفتي؟ ده الرقيق ده. لا، زي ده ممكن تقدر بجي. قال اسمع كلامي، انت نمشوا بس يعني كم انت بتريد ان نرفعك في ظهري، قال لي. لا صعب، انت بقدر تتحمل اي حاجه، لكن انت لا، انت على المبخبخ ده ما بتقدر تتحمل حاجات كتيره. يلا يعني ما نمشي نخليه نقعد عاطل في البلد. انت في بيت زهرة، انت جنب امك بتحبك اكتر في البيت. Oh my God، عرفتي والله. لكن شعرك زمان كان شعرك كده زي السلطه، شعرك تفه كده زي السلطه، وديته وين؟ يا اخي والله اسمع يا كلامي، جيت احتراما للحاج بس مرقته. شعرك ذاته زمان ما كنت التفه كده، لكن فيها القمر على فكره. الزمن ده كنت قاعد بتهك كده، بس بتهك كده بتهك كده، كله فيها القمر. ازمه حلو ولا الزمان حلو؟ لا انا كده بس ذاته كده. كده اسي حلو؟ ايوه زمان ده شعرك بس واقف كده، بس هي السلطه كده ما كويس. يا اخي والله انت عارف يعني في شباب كمان جيت لما جيت هنا شباب قال لي شعرك ده كان ما تمرق، شعرك ده كان دسيس يا زول، خليك نزلك. زمان شعرك كتير بيكون زي الدعامه، زي دعامه. ايوه والله اسمع يا كلام، انا لازم نشوف بالدعاوى مره واحد. ها؟ انا ما بحب الدعامه، انا اكره الدعامه انا. والجياشة برضه نحبهم، يعني هل الاثنين نحبهم؟ لا انا دي بنحب الجياشة والمشتركة والبراعون ولا الدره بس، لكن الدعامة دي ما بنحبهم انا. والسبب شنو؟ والله بنكره الدعامة، الجد بكون معاك واضحة، وأنا ما يزوجني راجل دعامة يا رب. اسيا ساره، مثلا جاكي راجل ملياردير ده امي. والله ما دايرة. ها. خلي قيمتي ذاته لو جاني ما بنقبله. همتي عديل. ما دايرة والله. لا، همتي ده بنات كتير بحلم بكونوا معه، يعني داري يتزوجوا.